بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم معايا على قناة اميرة والكروشيه. في فيديو النهاردة باذن الله هننفذ مع بعض جوانتي كروشيه بدون اصابع بغرزة مجسمة شكلها حلو جدا وسهلة جدا، تكرار لسطر واحد بس. الجوانتي سهل وبسيط وما بياخدش معانا خيط ولا بياخد وقت. انا قبل كده اشتغلت فيديو على القناة لايس كاب بنفس الغرزة، لو حبيتي تطبقي مع جوانتي ايس كاب فهنزل لك فيديو الايس كاب في صندوق الوصف للفيديو ده. ده كده شكل الجوانتي في اللبس، زي ما انت شايفه الغرزه هتشعره شكل جميل جدا. يلا بينا نبدا مع بعض ان شاء الله في تنفيذ الجوانتي. وقبل ما نبدا، لو انت لسه جديده معايا في القناه ما تنسيش تشتركي في القناه وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. يلا نبدا على بركه الله. نبدا بسم الله الرحمن الرحيم. الجوانتي بيبدا من المعصم، بنشتغل عدد من السلاسل بطول المعصم اللي انت عايزاه. فانا هشتغل عدد من السلاسل، انت ممكن تشتغلي اكتر او اقل حسب ما انت عايزه طول المعصم. بعد كده بنشتغل عدد من السطور بالطريقة اللي هتشوفيها لحد ما توصلي لمقاس دوران المعصم وبنقفلها. برضو عدد السطور بالشرط تبقى زي، أهم حاجة يبقى مقاس دوران المعصم زي ما هقولك في الفيديو. وبعد كده بقى بنشتغل الغرزة، والغرزة سهلة وبسيطة وتكرار لسطر واحد بس. يلا نبدأ على بركة الله. أول حاجة بتعملي عقدة البداية وبتشتغلي عدد من السلاسل بطول المعصم اللي انت عايزاه. فانا هنا هشتغل 11 سلسلة وهوسع ايدي كده وانا بشتغل السلاسل. اشتغل كده سلسلة، 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. ال11 سلسلة عندي عملوا 5 سنتي. تمام، يبقى انا طول المعصم عندي هيطلع 5 سنتي. انت عايزاه اكتر او اقل هتشتغلي عدد من السلاسل حسب الطول اللي انت عايزاه. السطر الاول بدايته بترتفعي سلسله وهنشتغله كله بغرز الحشو، بس مش هنشتغل كده. احنا عندنا هنا ده السلسله باينه معانا شكل حرف الفي، هنشتغل على الطرف اللي في النص للسلسله اللي هو بيبقى من ورا. تمام، فاحنا كده ارتفعنا السلسله، هتلفي كده وتدخلي جوه الطرف اللي في النص. طالما موسعة السلسلة هتدخلي بسهولة. هتشتغلي كده غرزة حشو، تروحي على السلسلة اللي بعدها، هي كده خلاص لفت معاكي. على الطرف اللي في النص تشتغلي غرزة الحشو التانية، على الطرف اللي في النص كده تلاتة. يبقى احنا بنشتغل على الطرف اللي في النص. تمام كده 4 5 6 7 8 9 10 11. اشتغلنا كده 11 غرزة حشو على 11 سلسلة، وبنشتغل على الطرف اللي في النص غرزة الحشو. زي ما انت شايفة لما بنشتغل على الطرف اللي في النص بيبقى السطر من فوق زي السطر من تحت. تمام، ولما بنيجي بقى نقفل دوران المعصم بيبقى التقفيل شكله أحلى. هترتفعي سلسلة، واحنا هنا برضو هنشتغل بغرز الحشو بس هنشتغل على الطرف الخلفي لغرزة الحشو. فهتسيبي سلسلة الارتفاع وتدخلي على أول غرزة حشو على الطرف الخلفي منها. تمام، بتسيبي الطرف الأمامي اللي هو قدامك وبتشتغلي على الطرف الخلفي. كده أول غرزة حشو. على الطرف الخلفي لغرزة الحشو التانية بتشتغلي غرزة حشو على الطرف الخلفي. الطرف الخلفي ده لما بنشتغل عليه بيدينا مطاطن للغرزة، وكمان بيدي شكل حلو كده، بيبقى فيه بروز شكله جميل. فكده 4 5 6 7 شغالين على الطرف الخلفي. لما بنشتغل على الطرف الخلفي بيدي الشكل ده كده. تمام كده 8 9 10. انا كده وصلت ان انا اشتغلت على غرزة الحشو اللي قبل الاخيرة، اشتغلت عليها غرزة حشو على الطرف الخلفي. اخر غرزة حشو عندك مش بتشتغلي على الطرف الخلفي،
تدخلي كده تحت الطرفين بتوع اخر غرزة حشو، يبقى اخر غرزة حشو بس اللي بنشتغل تحت الطرفين فيها. تمام، بتشتغلي غرزة حشو عادية كده. تمام، هنكرر السطر ده. فهترتفعي سلسلة، السلسلة دي سلسلة ارتفاع، وبتلفي الشغل وبتسيبي السلسلة وتروحي على أول غرزة حشو. بتشتغليها فين؟ على الطرف الخلفي. هتشتغلي أول غرزة حشو وتعدي كده ونشغل كده 2 على الطرف الخلفي، 3 4 5 6 7 8 9 10. أنا كده وصلت لغرزة الحشو اللي قبل الأخيرة، اشتغلت على الطرف الخلفي منها. لما بتوصلي بقى لغرزة الحشو الأخيرة تمام، بتدخلي كده تحت الطرفين بتوع غرزة الحشو، تشتغلي غرزة الحشو. هي دي الغرزة الوحيدة اللي في الآخر اللي بتشتغلي تحت الطرفين، وبتفضلي بقى تكرري في السطر ده. كل ما بتكرريه بيديكي مطاطان كده للسطر. تمام، بيديكي مطاطان للشريط وبيدي بروز شكله حلو. تمام، هتفضلي تكرري كده لحد ما توصلي لمقاس دوران المعصم. تقيسي كده تلاقي الجزء ده قفل عندك، واهم حاجة يكون عدد السطور يقبل القسمة على 4. تمام، انا هشتغل 32 سطر، انت هتشتغلي عدد سطور اكتر او اقل حسب سمك الخيط وحسب المقاس. اهم حاجة يكون عدد السطور يقبل القسمة على 4 ويكون بمقاس دوران المعصم. انا هكملهم 32 سطر وارجع. أنا كده اشتغلت عدد من السطور بمقاس دوران المعصم يقبل القسمة على 4. اشتغلت 32 سطر. انت عندك عدد السطور هيطلع أكتر أو أقل حسب سمك الخيط وحسب المقاس. لما بتيجي تعدي السطور بتخلي أول سطر اللي هو غرز الحشو اللي نازل، وتاني سطر البارز. تمام، وتعدي كده 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32. انا اشتغلت 32 سطر بمقاس دوران المعصم. انت زي ما قلت لك هيطلعوا اكتر او اقل. بعد ما بتشتغلي كده ويكون عدد السطور يقبل القسمة على 4، هنقفل بقى الجزء ده. لما بتيجي تقيسي مقاس دوران المعصم بتحطي الشريط بالشكل ده. تمام، وبتقيسي كده بيبقى قافل بالشكل ده كده. تمام، بعد كده بقى هنقفل دلوقتي. اول حاجه لما بنيجي نقفل الشريط تمام بتظبطي الشكل ده كده. تمام، بيبقى عندك بدايه السطر كده الخيط ده على ايدك الشمال. تمام، هتدخلي كده باللفه على الطرف الخلفي. احنا عندنا غرزه الحشو ليها طرف خلفي، هتدخلي كده بالابره على الطرف الخلفي، وعلى الطرف الامامي في الغرزه نفس الغرزه اللي هي الاولى في الجنب التاني على الطرف الامامي كده. الابره دخلت على الطرف الخلفي لاول غرزه، وعلى الطرف الأمامي ده أول غرزة قدامها في الناحية التانية. تمام، بعد كده بتسحبي الخيط وبتعديه كده من على اللفة اللي على الإبرة بمنزلقة كده. قفلنا أول غرزة في أول غرزة، وده اللي بيحصل لحد الآخر. تاني غرزة هنقفلها في تاني غرزة، تالت غرزة هنقفلها في تالت غرزة. هتدخلي بالإبرة على الطرف الخلفي لتاني غرزة قدامك، والطرف الأمامي دي تاني غرزة في الناحية التانية. احنا بقى لما اشتغلنا بداية السطر بالطريقة دي بقى الطرف الأمامي سهل عندنا. تمام، هتسحبي الخيط كده وتعديه من على اللفة اللي على الإبرة بمنزلقة. الطرف الخلفي للغرزة اللي بعدها اللي هي رقم 3، الطرف الأمامي للغرزة اللي قدامها اللي هي رقم 3 في الجنب التاني. تسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي على الإبرة كده بنقفل بمنزلقة، وبتكرري كده بنفس الطريقة. الطرف الخلفي والطرف الأمامي للغرزة اللي قدامها بالظبط. تسحبي الخيط وتعديه كده من على الطرفين وتعديه من على اللفة اللي على الإبرة بمنزلقة. الطرف الخلفي والطرف الأمامي في الناحية التانية، وتاخدي بالك كده إن الغرز تبقى قدام بعض بالظبط. تمام، هتقفلي بالشكل كده لحد آخر غرزة بتقفليها ونرجع نكمل. بعد ما وصلتي لآخر غرزة اهي تمام بتسحبي الخيط من على اللفتين وبتقفلي بمنزلقة كده. احنا قفلنا بمنزلقة. تمام، بعد كده بتقلبي بقى الشغل، فبيبقى ده كده الشكل عندك. تمام، شايفة التقفيل مش باين معايا زي ما يكون كده السطور ماشية ورا بعض كده. قفلنا ودلوقتي بقى هنشتغل الغرزة، وده كده الشكل لما قفلنا زي ما انت شايفة كده مقاس دوران المعصم بالظبط. ودلوقتي هنشتغل في الغرزة. أول سطر منها هتدخلي بمنزلقة
على أول سطر عندك ومنزلقة على السطر الأمامي، السطر اللي هو بارز لفوق. تمام، زي ما انت شايفة كده احنا كده منزلقة على السطر اللي بارز. هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، تدخلي كده وتشتغلي عمود، فكده يعتبر اشتغلنا عمودين، سلسلة وتدخلي تشتغلي عمودين، 1 2. يبقى احنا كده اشتغلنا على السطر البارز صدفة من عمودين، سلسلة، عمودين، باعتبار ان ال3 سلاسل عمود. احنا كده خدنا معانا الخيط تحت الشغل. بعد كده بقى هتقفليه وتقصيه، يعني ما تاخدوش بعد كده. تمام، هتسيبي سطر اللي هو نازل لتحت، وعلى السطر البارز بتشتغلي عمود. هي دي الغرزة اللي بتتكرر لحد اخر السطر. بتسيبي السطر اللي نازل، وعلى السطر اللي بارز بتشتغلي صدفة من عمودين، سلسلة، عمودين. وبعد ما اشتغلتي الصدفة بتسيبي سطر، وعلى السطر اللي بعده اللي هو البارز بتشتغلي عمود. تمام، هتكرري كده لحد الاخر، بتسيبي سطر وعلى السطر اللي بعده بتشتغلي صدفة من عمودين، 1 2 وسلسلة وعمودين. تسيبي سطر وعلى السطر اللي بعده بتشتغلي عمود. هي دي الغرزة اللي بتتكرر معاكي لحد اخر السطر، واحنا عندنا السطر ده سطر تأسيسي للغرزة. تمام، هتكرري بنفس الطريقة لحد الاخر. بعد ما كررتي وصلتي لاخر السطر، اخر السطر هيبقى عندك عمود على السطر البارز. تمام، وبعد كده بقى الجزء اللي احنا قفلناه ده مش بنشتغل عليه، فالغرزة هنا بقت عبارة عن صدفة عمود. وانا عشان اشتغلت 32 سطر، 32 على 4 فيها 8، فالغرزة اتكررت 8 مرات، 1 2 3 4 5 6 7 8. اتكررت في السطر 8 مرات، انت بتتكرر حسب عدد السطور اللي اشتغلتيها. كده احنا اشتغلنا سطر تأسيسي. تمام، هنقفل في الآخر على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر اللي هنشتغله برضو دلوقتي لسه الغرزة مش هتبان فيه لأننا هنشتغله على العمود. تمام، بداية السطر دايما هتبقى عندك ان انت بتدخلي على تاني عمود بمنزلقة، وتدخلي بمنزلقة جوه السلسلة، وبتشتغلي نفس الصدفة. بترتفعي في الأول 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وتشتغلي عمود، سلسلة، عمود، وعمود. يبقى كده ارتفعنا 3 سلاسل باعتبارهم عمود، واشتغلنا عمود، سلسلة، عمودين. تمام، دول كده الصدفة عندنا اللي في أول السطر دايما بتبقى بالشكل ده. بعد كده هنشتغل غرزة مجسمة. تمام، الغرزة المجسمة هتبقى غرزة كلاستر من 3 أعمدة، والأعمدة أمامية. تمام، هتاخدي لفة على الإبرة وبتسيبي العمود اللي بعد السلسلة، وبتدخلي كده تشتغلي عمود أمامي على تاني عمود. بتدخلي كده في ظهر العمود وتسحبي الخيط، وتاخدي من العمود لفتين وتسيبي لفة على الإبرة. هتشتغلي نفس الكلام على العمود، تاخدي لفة على الإبرة وتدخلي كده في ظهر العمود. كده بنشتغل يعتبر عمود أمامي، ناخد منه لفتين ونسيب لفة. هنروح بقى للصدفة اللي بعدها، على أول عمود منها بتدخلي كده على العمود وتشتغلي عليه عمود أمامي، نفس الشكل اللي انت شايفاه ده. تسحبي من العمود لفتين وتسيبي لفة، فكده عندك 4 لفات على الإبرة. هتاخدي ال4 مع بعض كده بسحبة واحدة، فدي كده الغرزة عندنا عبارة عن صدفة وبعدها غرزة كلاستر من 3 أعمدة أماميين والعمود بلفة. بنكرر، لما بتكرري بتدخلي جوه السلسلة تشتغلي نفس الصدفة، عمودين، 1 2 وسلسلة، عمودين. دي كده الصدفة بتبقى جوه السلسلة. بعد كده بنشتغل غرزة كلاستر من 3 أعمدة أماميين والعمود بلفة، فبتاخدي لفة على الإبرة. أول عمود منها بيبقى على تاني عمود، احنا عندنا بعد السلسلة عمودين، على تاني عمود كده بندخل في ظهر العمود عشان نشتغل العمود الأمامي اللي بيبقى بارز لبره. بتسحبي الخيط كده وتاخدي لفتين وتسيبي لفة، تاخدي لفة على الإبرة، تاني عمود من غرزة الكلاستر على العمود اللي بلفة لوحده ده. تسحبي الخيط كده وتشتغلي تاني عمود وتسيبي منه لفة على الإبرة. هتروحي على العمود الأول من الصدفة. تمام، تشتغلي العمود التالت من غرزة الكلاستر، بتسحبي الخيط كده وبعدين بتاخدي لفتين وتسيبي لفة. بعد كده بقى بيبقى عندك ال3 لفات بتوع الأعمدة واللفة الأساسية، فبيبقى عندك 4 لفات هتاخديهم مع بعض كده بسحبة واحدة. هي دي الغرزة اللي بتتكرر معاكي لحد آخر السطر.
هنكررها معاكي مرة وانتي بتشتغليها هي لحد آخر السطر. أول حاجة بنشتغل الصدفة جوه السلسلة، فبتشتغلي عمودين، 1 2 سلسلة عمودين جوه السلسلة. يبقى احنا جوه السلسلة بنشتغل عمودين سلسلة عمودين، فبتبقى الصدفة فوق الصدفة. بعد كده بنشتغل الغرزة البارزة دي اللي من 3 أعمدة أماميين، والغرزة غرزة الكلاستر، فبتسيبي أول عمود بعد السلسلة، وأول عمود من غرزة الكلاستر بنشتغله على تاني عمود. تدخلي كده في ظهر العمود وتسحبي الخيط وتاخدي لفتين، هتروحي على العمود اللي لوحده تسحبي الخيط وتاخدي لفتين وتسيبي لفة، تروحي على أول عمود من الصدفة، تمام، أول عمود من الصدفة اللي بعدها تشتغلي عليه عمود، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة. فاحنا كده عندنا زي ما انت شايفة 3 أعمدة أماميين، سايبين من كل عمود منهم لفة. ناخد ال4 لفات مع بعض كده بسحبة واحدة، فكده قفلنا غرزة الكلاستر وبتبقى بارزة لبره. مع تكرار السطور بقى تلاقي الصدفة دي داخلة لجوه وغرزة الكلاستر بارزة لبره. هتكرري كده لآخر السطر، وأنا حاجة أشتغل معاكي آخر حاجة، يعني انتي آخر حاجة هتشتغلي الصدفة اللي جوه السلسلة وأنا حاجة أكمل معاكي. بعد ما كررتي وآخر حاجة اشتغلتيها هي الصدفة اللي في آخر السطر، هنشتغل غرزة الكلاستر. هنا هنشتغل غرزة الكلاستر أول عمود منها على تاني عمود، تمام، اللي هو تاني عمود بعد السلسلة. هتشتغلي كده عمود أمامي، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، تاني عمود منها على العمود، تمام. دايما في آخر السطر هيبقى عندك تالت عمود من غرزة الكلاستر بنشتغله جوه ال3 سلاسل، فبتدخلي كده ورا ال3 سلاسل وتسحبي الخيط. احنا بنعتبر 3 سلاسل أول عمود، فبنشتغل كده العمود الأمامي عليه، تسحبي اللفة وبعدين بتاخدي اللفات مع بعض. كده اشتغلنا غرزة الكلاستر اللي بتبقى في آخر السطر وبتبقى بالشكل ده، تمام. بعد كده هتقفلي على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. احنا كده اشتغلنا سطرين من سطور الجوانتي، 1 2. اول سطر من الغرزة كان سطر تأسيسي وعبارة عن الصدفة. تاني سطر اشتغلنا الغرزة مجسمة، بس اشتغلنا تاني عمود منها على العمود. اما السطر اللي هيفضل يتكرر معاكي تاني عمود من الغرزة هيبقى على غرزة الكلاستر، تمام. يبقى احنا دلوقتي السطر اللي هشتغله معاكي هو هيتكرر لحد ما توصلي للمقاس الطول اللي هقولك عليه، تمام. أول السطر دايما بتدخلي بمنزلقة على العمود التاني من الصدفة، وبتدخلي بمنزلقة جوه السلسلة وبتشتغلي الصدفة في أول السطر، بترتفعي 3 سلاسل وتشتغلي عمود سلسلة عمودين. يبقى الصدفة في أول السطر بتبقى ارتفاع 3 سلاسل عمود سلسلة عمودين، ولما بندخل للسطر بندخل بمنزلقة على العمود ومنزلقة جوه السلسلة. ده كده بيبقى بداية السطر معاكي. بعد كده هنشتغل غرزة الكلاستر، تمام، اللي هي من أعمدة أمامية. أول عمود هيبقى على تاني عمود من الصدفة، تسيبي العمود اللي بعد السلسلة وتروحي على تاني عمود، تدخلي كده وتشتغلي عمود أمامي، تسحبي لفتين وتسيبي لفة. هنا بقى هنشتغل العمود التاني على غرزة الكلاستر، فوق غرزة الكلاستر كده، تدخلي كده في ظهر غرزة الكلاستر وتسحبي الخيط وتشتغلي العمود، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، يبقى دخلنا في ظهر غرزة الكلاستر. هوريها لك تاني، تمام. تاني عمود بتدخلي كده في ظهر غرزة الكلاستر كأنها عمود، تدخلي كده وتسحبي الخيط وتاخدي لفتين وتسيبي لفة، والعمود التالت زي ما اشتغلنا تحت كده بيبقى على أول عمود من الصدفة اللي بعدها، وبعد كده بتاخدي اللفات مع بعض. يبقى اللي اختلف عن السطر التاني ان احنا اشتغلنا هنا تاني عمود على غرزة الكلاستر نفسها. انا هشتغل معاكي الغرزة مرة وانت هتكرريها لحد اخر السطر. جوه سلسلة الصدفة بتشتغلي الصدفة عمودين سلسلة عمودين، بعد كده بنشتغل غرزة الكلاستر من 3 أعمدة أماميين والعمود بلف. أول عمود بيبقى على تاني عمود من الصدفة، تشتغلي كده عمود أمامي وتسيبي منه لفة عليه. تاني عمود بيبقى بندخله كده في ظهر غرزة الكلاستر، تسحبي الخيط وتشتغلي العمود، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة. تالت عمود بيبقى على أول عمود من الصدفة اللي بعدها، تمام، أول عمود من الصدفة اللي بعدها هتشتغلي العمود، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وبعدين بتاخدي اللفات كلها مع بعض.
يبقى هي دي الغرزة اللي هتفضل تتكرر معاكي لحد آخر السطر. هتكرري كده ونرجع نقفل السطر مع بعض. بعد ما كررتي ووصلتي لآخر السطر، آخر حاجة اشتغلتيها هي الصدفة. هنشتغل الغرزة المجسمة اللي هي غرزة الكلاستر. هتدخلي على تاني عمود، تشتغلي عليه عمود أمامي، تاخدي منه لفتين وتسيبي لف، تدخلي كده في ظهر غرزة الكلاستر، تشتغلي العمود، تاخدي منه لفتين وتسيبي لف. بعد كده آخر عمود دايما عندك بيبقى على تالت سلسلة، على سلاسل الارتفاع، بتدخلي كده في ظهر سلاسل الارتفاع، تمام، وتسحبي الخيط وتاخدي لفتين وبعدين بتاخدي اللفات مع بعض. كده اشتغلنا آخر غرزة كلاستر. يبقى آخر غرزة كلاستر أول عمود منها على تاني عمود بعد السلسلة، وتاني عمود منها على غرزة الكلاستر، وتالت عمود منها جوه التلات سلاسل، تمام. بعد كده بقى لما بتيجي تقفلي السطر بتقفليه على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، وهو ده السطر اللي بيفضل يتكرر معاكي. هو ده السطر زي ما انت شايفة، سهل جدا وبسيط. هتكرري كده لحد ما يبقى آخر المعصم عندك هنا والغرزة واصلة معاكي لحد الجزء ده كده في الإيد، تمام. هتكرري كده تشتغلي عدد السطور، هيطلع معاكي عدد السطور حسب سمك الخيط وحسب المقاس. أنا كده كررت سطر الغرزة لحد ما بقى عندي الإجمالي كله 6 سطور. 1 2 3 4 5 6. انت عدد السطور هيطلع عندك أكتر أو أقل حسب سمك الخيط ومقاس الإبرة وحسب المقاس. أهم حاجة توصلي للجزء ده كده، يعني تحت الإصبع. ده كده الشكل عندي زي ما انت شايفة، وصلت لحد كده تحت الإصبع بالظبط، وهنا هناية المعصم هو ده الجزء اللي بنشتغل. الجزء اللي اشتغلناه مع بعض ده بيتكرر معاكي هو في الفردتين. بعد كده بنحدد مكان الإصبع، بيختلف الفردة اليمين عن الفردة الشمال، بنرجع نشتغل سطور بعدها بتتكرر هي في الفردتين. يعني اللي هيختلف الفردة اليمين عن الشمال مكان تحديد الإصبع بس. فانت لما هتيجي تشتغلي الفردة الشمال هتشتغلي نفس عدد سطور المعصم ونفس عدد سطور الغرز. لو نسيتي عدد سطور المعصم فبتعدي عدد الغرز اللي هي الصدفة والغرزة المجسمة، بتعدي كده متكررة معاكي كم مرة في السطر، وبتضربي العدد اللي طلع لك في 4 فهيطلع معاكي عدد السطور، تمام. ده في حالة لو نسيتي السطور. فاحنا دلوقتي ان شاء الله هنبدأ بتحديد مكان الإصبع في الفردة اليمين. ربنا يجعلنا من أصحاب اليمين يا رب، تمام. أول حاجة بتبدأي عادي السطر بإنك بتشتغلي منزلقة على تاني عمود ومنزلقة جوه السلسلة، وبترتفعي ال3 سلاسل وتشتغلي الصدفة اللي هي عبارة عن 3 سلاسل عمود، سلسلة، عمودين، وبعد كده تشتغلي غرزة الكلاستر بنفس الطريقة. أول عمود على تاني عمود، تاني عمود على غرزة الكلاستر، تالت عمود على أول عمود من الصدفة اللي بعدها، تمام. وبعد كده بتكرري بقى الغرزة، واحنا عندنا في الفردة اليمين بنحدد في آخر الجوانتي، تمام، في آخر السطر. فانت هتكرري كده بنفس الطريقة أيا كان بقى عدد الغرز عندك، سواء عندك في السطر عدد الغرز أكتر مني أو أقل، بتسيبي آخر 3 صدفات. هتسيبي صدفة 2 3. آخر حاجة هتشتغليها الغرزة المجسمة، وهيبقى عندك باقي في آخر السطر 3 صدفات، 1 2 3، تمام. وهنيجي بقى نقفل مع بعض فتحة الجوانتي. أنا كده اشتغلت الغرزة لحد ما وصلت لقبل آخر السطر ب3 صدفات. يبقى احنا كده آخر السطر عندنا صدفة 2 3 واشتغلنا الغرزة المجسمة، تمام. هنحدد فتحة الإصبع، فهتعملي ايه؟ هتاخدي لفة على الإبرة وهتسيبي الصدفة الأولى والصدفة التانية وهتشتغلي جوه الصدفة التالتة، تمام. هتدخلي كده تشتغلي عمودين، سلسلة، عمودين. يبقى احنا كده حددنا مكان الإصبع. احنا كنا شغالين الغرزة اللي هي المجسمة، غرزة الكلاستر، سيبنا بعدها أول صدفة وسيبنا الغرزة المجسمة والصدفة التانية، تمام، وسيبنا الغرزة برضو المجسمة واشتغلنا الصدفة. فبقى كده التكرار معانا الغرزة المجسمة وبعدين الصدفة، وحددنا مكان الإصبع. بعد كده هنكمل السطر بإننا هنشتغل غرزة الكلاستر. فهتشتغلي كده غرزة الكلاستر
اللي بتبقى في آخر السطر اللي هو العمود التالت منها تحت ال3 سلاسل. تقفلي السطر على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. كده احنا حددنا مكان فتحة الإصبع في الفردة اليمين، وده كده الشكل عندنا. تمام. احنا بقى بنحدد ليه فردة يمين وفردة شمال، عشان لو معانا أخت مبتدئة أو حتى لو مش مبتدئة تقفيل السطر كده يبقى في كف الإيد. تمام، ميبقاش بقى ظاهر لنا كده من قدام. تمام، لأن احنا لو قفلنا الفردتين شبه بعض في فردة منهم هيبقى التقفيل من فوق. تمام، فاحنا كده قفلنا بالطريقة دي، قفلنا في آخر السطر الفردة اليمين. احنا عندنا الغرزة تكرار لسطر واحد، فانت بتفضلي تكرري في السطر ده. تمام، انت دلوقتي اشتغلتي كده بنفس التسلسل بتاع الغرزة المجسمة وبعدين الصدف، فهتشتغلي بقى بداية السطر وهتشتغلي عادي خالص، ولما تيجي هنا هتشتغلي الصدفة وبعدين تشتغلي الغرزة المجسمة وبعدين تشتغلي بنفس الطريقة وتقفلي السطر. تمام، هي نفس الطريقة بتاعت التسلسل بتاع الغرزة. هتشتغلي كده عدد من السطور لحد ما توصلي لحد الجزء ده كده. تمام، عايزة كده الجزء ده عشان مثلا الخاتم يبان، عايزة اكتر عايزة اقل زي ما انت عايزة. تمام، فهتكرري في سطر الغرزة لحد ما توصلي لطول الجوانتي اللي انت عايزاه. انا كده من بعد ما قفلت اشتغلت 4 سطور، 1 2 3 4، وكنت شغالة 6 في الاول. تمام، قبل ما كان تحديد الاصبع. فانا دلوقتي عندي كده الاجمالي 10 سطور، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. انت عدد السطور عندك هيطلع حسب المقاس وحسب سمك الخيط وحسب طول الجوانتي اللي انت عايزاه. بعد ما بتوصلي لحد اخر سطر بتقفلي في تالت سلسلة وبتسحبي الخيط وبتقفليه كده تحت الأعمدة بإبرة التقفيل، ويبقى كده خلصنا الفردة اليمين. ودلوقتي هنحدد مكان الإصبع في الفردة الشمال. لما هنيجي نحددها في الفردة الشمال عشان التقفيل يطلع من جوه من عند كف الإيد. تمام، تقفيل السطر يعني. فهنشتغل هنحدد المكان في أول السطر. أول حاجة هتشتغلي الصدفة اللي بتبقى عندك في أول السطر. احنا هنا لما كنا شغالين في الفردة اليمين آخر حاجة اشتغلناها غرزة الكلاستر، هنا آخر حاجة بتشتغليها الصدفة، وتاخدي لفة على الإبرة وبنروح نشتغل الغرزة المجسمة. فهتسيبي غرزة الكلاستر اللي هي المجسمة وهتسيبي الصدفة وغرزة الكلاستر والصدفة وتروحي على غرزة الكلاستر. فهتبدأيها من على تاني عمود بعد السلسلة، تشتغلي كده أول عمود من غرزة الكلاستر، تاني عمود، تالت عمود، وتقفلي غرزة الكلاستر. كده حددنا مكان فتحة الإصبع في الفردة الشمال. تمام، عملنا الصدفة وبعدين اشتغلنا الغرزة المجسمة. فالتقفيل هيبقى بالشكل ده عندك، وهتبصي تلاقي بقى كده عند الوش هنا كده عند الصبع التقفيل غرزة الكلاستر من هنا وغرزة الكلاستر من هنا، يبقوا شبه بعض بالظبط كده. بعد كده بقى بتكملي السطر عادي، صدفة غرزة كلاستر صدفة غرزة كلاستر لحد ما توصلي لحد آخر السطر وتقفلي السطر. ده كده شكل الفتحة في الفردة الشمال. تمام، وده كده شكلها في اللبس والتقفيل من جوه زي ما انتي شايفة. بعد ما قفلنا بقى بتكرري نفس السطور هي اللي اشتغلتيها في الفردة اليمين. يعني لو الإجمالي عندك 10 سطور بتكمليهم 10 سطور، الإجمالي عندك أكتر أو أقل بتكمليهم بنفس العدد اللي في الفردة اليمين، وبتقفلي كده في الآخر زي ما قفلتي في الفردة التانية، وبيبقى كده خلص الجوانتي معاكي. ده كده شكل الجوانتي بعد ما خلص، وزي ما انت شايفة شكله حلو جدا، والغرزة المجسمة عطياله شكل جميل. وده كده شكله في اللبس، وده كده الطول اللي وصلت له لما اشتغلت 4 سطور. انت لو حبيتي تشتغلي لحد هنا بتزودي في عدد السطور. شكله حلو جدا زي ما انت شايفة، وان شاء الله يكون سهل عليكي. انا كده خلصت معاكي فيديو الجوانتي، ان شاء الله نتقابل في فيديو قريب، ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.